السلام عليكم، كي دايرين حبيباتي؟ كي راكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ لاباس؟ اخباركم؟ الله يحفظكم وشكرا على التعليقات وعلى الدعاوي. دابا عاد انا جيت من برا، عندنا الثلج كيطيح شوية واني قاصح البرد، والله الا حيدت غير ال manteau بقيت بالجلابه، وما حيت طفيت الشوفاج. ملي كنخرج كنطفي الشوفاج في الدار، كتبقى الدار سخونه. حوا وحده كانت قالت لي الوصفة نتاع ال betterave، كيفاش كديري ال betterave؟ ال betterave ساهله حبيبتي، ما تشريش داك ال betterave اللي مسلوق. المهم انا ندير لكم جوج وصفات ان شاء الله يا ربي، جوج وصفات في وصفه. شوفوا حبيباتي، دابا وقت التشين كاين الليمون، احنا كنقولوا في المغرب اللتشين، في الجزائر كيقولوا الطامسه، في تونس ما كيقولوا ما نعرف. المهم اللتشين، يعني الا كان عندكم هذا اللتشين د العصير، هذا د العصير الصغير، هذاك اللي د العصير هذا كيتباع رخيص، حنا عندنا في المغرب رخيص، وحتى هنايا واخا شوية بالنسبة لهنايا غالي على الدول الاخرين. كتجي انا ما كنشريش، انا ما كنديرش هذا العصير، ما كنديرش هذا الليمون، انا كندير حباباتي كنشري هادي فيها يطرو ونص، هادي فيها يطرو ونص. كتجيبي ال betterave، هذاك الشمندر ولا الباربه، كتجيبها fraîche، ما تجيبيهاش مسلوقة. والله الا كنطير مع الطيور وكتعطيني واحد النظرة في الوجه، راه يكذب عليك الكذاب اللي يقول لك الحاجة الصحية تشربيها في الصباح على الخوا وما تعطيكش واحد القوة، راه يكذب عليك الكذاب. وهذا خرط لي الكرش ديالي، خرط لي مصارني، خرط لي كل شيء، كل شيء، ما نكذبش عليكم. ركبيه والله العالي العظيم يا بناتي ويا حباباتي ويا خواتاتي ويا اللي وليداتي وكلكم، وحق 60 حزب وحق الله الكريم العالي، الى من نهار اللي بديت كنشربو وانا كنحس بالراحة، كنشرب دائما كاس على الخوا وتزيدي معاه. شوف حبيباتي، حاجة اللي انا كتعطيني القوة هي هاد حبه الهيل، هادي كنخليها في شتي ملي كنطحن العصير كندير واحد 3 د الحبات، ها نتوما حبه الهيل كلشي كتعرفوها، ها هي حبة الهيل، ها هي فيها بنياتي حبة الهيل. كاين اللي كيشريها خضرة شوية، وهذه حتى هي خضرة. ها نتوما 3 د الحبات كديروهم في ليترون تاع العصير، كديروهم في ليترون د العصير، فهمتي؟ 3 د الحبات. المهم دابا ردهم في الخنشه، 3 د الحبات كديريهم في ليترون د العصير، يترون تاع العصير كديري فيه هادي باربه وحده. ها هو فينا بنيتي، راني شربت كاس في الصباح على الخوا، كنشربو على الخوا، وداك حبه الهيل كترميها في داك القرعة، منين طحني رمي داك 3 د الحبات د الهيل، يطلقوا داك الاخر ديالهم، داك الفوائد ديالهم في العصير. ودائما شربي داك الكويس في الصباح على الخوا، هكا حبه قد هكا يطرون تاع العصير، يطرود العصير. واللي ما عندوش احباباتي باش يشري العصير، لا يكلف الله نفسا الا وسعها، يجيب غير الماء بارد، يكون ما يكونش من الصنبور، لان دابا هاد حنا هنايا عندنا فيه ال calcaire، ال calcaire والله الكلاوي direct. انا كنشوف ملي كندير الماء يطيب الاتاي كنلقى الغلاي داير لي داك ال calcaire هاكا حرك مع هاد l'estomac ديالي انا، وكنبقى نحكو بالخل، كندير الخل في داك الغلاي ونديرو يسخن كيطير داك ال calcaire، وكنولي نغسل داك الغلاي كل نهار، كنغسلو هذاك الغلاي ضدو كل نهار. المهم حبيباتي، هذا هو سر الجمال دميمتكم عيشه. انا المقويات، انا كنشرب العشوب بزاف، ماشي العشوب قال لك ما تكثريش حتى تطيحي KO، كنشوف غير الفوائد اللي تعطيني انا القوة، اللي تعطيني انا القوة. وداك زريعه القرعة حيت ما لقيتهاش، ما مشيت كنقلب بنيتي على هذا. هذه هاني قلت لكم الوصفة بنتي اللي قلتي لي ديري لي كيفاش كديري لها، كطحني تعمري قرعه كل صباح كاس على الخوا، وكديري فيه داك حبه الهيل، داك حبه الهيل راها مزيانه. ودخلي لجوجل وقراي على حبه الهيل شنو كدير عند المراة وشنو كتعطي للراجل في القوة، خصوص ال betterave خضر. حنا كنقولوا له الباربا، betterave، شمندر. المهم كل بلاد وشنو كيقول لها. المهم حبيباتي، انا كنت كنقلب لكم على داك الزريعه القرعة البيضة، هنا كانوا كيبيعوها في الخنيشات، طيروها حيت درت واحد الوصفة منها. تشديها تشريها، تشديها تحمريها في الفران، طحنيها، تزيدي عليها زيت الزيتون، ولا بغيتي تزيدي عليها شوية السمسم محمر حتى هو يتطحن معاها، سمسم محمر، كتزيدي زيت الزيتون وجوج معالق د العسل وطحني. كتبقاي في الصباح، لما بغيتيش ديري العسل خليها هاك. انا كنديرها في الصباح في الخبيز، كنديرها في الخبيز كنفطر بها، كندير لها بحال داك زيت املو ولا زيت بزاف. حنا كنديروا هذا الشكل هذا نتاع في المغرب، كنديروا زيت املو، زيت اللوز، كنديروا داك الكاكاويط كنطحنوه بحال اللي كيشريو من واحد المكازات داك الكاكاويط مطحون، ولكن ماشي بحال واحد الحاجة اللي تعطيك الصحة للعظم. واحد كبير ما كبير غير الله يبقى يتبع هذوك الاعشاب اللي مزيانين للذات وما يقويش عليه. هذه مزيانه للصحة، هذه مزيانه، هذه ماشي على الاعشاب، على بزاف الناس اللي كيقول لك واه هاد الكينه راه كترد لي الاخر. نقدر انا ندير اللصقات، ندير الكتفين، ندير اليديه، ندير شي حاجة اللي نسد بها على برا. اما باش نشرب بزاف بزاف الكينات، انا الكينات خرجوا لي الطبيب ما كنشربهمش، ما عدا l'estomac وهذيك النعاس داك الشويه. اما الكينات الاخرين ما نشربش اختي، ما عندي ما ندير بيهم. انا كينات انا هما اللي كيسوسوا العظم ويضعفوا بنادم ويعطيوه، ماشي يضعفوه يرخيوه يبقى غير مرخي حال فمها بحال الاخر. لا لا حبيبتي، انا مشيت دابا ضربت شي 3 الكيلومتر على رجلي، ما بغيتش نشد لا طوبيس لا والو، مشيت تقديت شريت اللي قسم الله وجيت. المهم هذيك الوصفة الا لقيتو زريعه القرعة كتباع في الخنيشات، جيبوها حمروها في الفران، زيدوا عليها شوية السمسم الابيض. هذاك السمسم هو شنو هو؟ الجنجلان. كاين الجنجلان الاحمر وكاين الابيض. الابيض يحمروه يسخن باش يتطحن لكم، ملي كتسخنوه مع ديروه في الفران يسخن ويولي مقرمل، كتشدوه هو وداك الزريعه وكطحنوه، كطحنوه مع الزيت الزيتون، تزيدوا عليه واحد المعلقة د العسل ولا جوج معلقات، بغيتوه حلو كتكثروا، ما بغيتوش حلو المهم كديروه هكاك. اما تضربي داك المعلقة في الصباح على الخوا الا بغيتي، انا كنديرو في خبيز، انا كنديرو ما دايراش فيه العسل، انا دايرة في زيت الزيتون كيجيني بنين في الخبز مقرمله. انا دائما كنقرمل الخبيز، نتوما موالين الخير. هادو جوج وصفات للحبيباتي اللي بغاو يتهلاو في صحتهم، وماشي غير هادشي اللي خصك تهلاي فيه في صحتك، خصك عاوتاني شوية تنساي بنادم اللي غادي يجيبك الطاقة السلبية. non انا ما كاينش، راني خارج التغطية، ما نتصنت على حد، ما بقاش عندي لوغو باش نتصنت على بنادم. تصنت ما فيه الكفاية، تصنت بزاف، شحال من عام وانا كنتصنت اختي. منين نوصل واحد l'âge نديها في صحتي، نتهلا في راسي، نتهلا في صحتي اختي، ويلي نتهلا في صحتي. واخا غير شتي غير هاد الجليليبه هادي ونقادها مع فويرينه ونلبسها bien ستيكي، هذاك راه تهليه. والجماعة اللي تلقاي فيها قيلت وقالت وفلانه وفلانه وفلتونه، اختي بعدي. ولا كانت شي وحده ضراتك اجي لها face، قولي هكا، تجي شي وحده تشكي لك قولها يعطيك السر، الله يعطيك ما تمني، الله يسهل امرك احبيبتي. شكي على العالي، العالي داويني ويداويك، العالي هو اللي كيشفي كل حبيب في هاد الدنيا. اما انا ما راني طبيب، ما راني والو، انا لا حاجة باش نستافدك بها وباش نعاونك وشي حاجة بحال هذا الشكل ماشي مشكل. اما باش تجيبي لي الطاقة السلبية تخليني انا اختي ما تشكيش عليا، انا ما رانيش هي، انا ماشي داك العمالة ولا القيادة ولا الدائرة ولا. عند الشيخ ولا في la commune ولا في قنصليه ولا لا. لا حبيبتي، شكل هذاك راه كنشكيلو والله الا كيبيتني فرحانه، وملي كتعكس عليا شوية د الامور كيفتح عليا الامور وكنفرح وكنضحك غير بوحده بنياتي. هذا هو رديت على داك حبيبتي اللي قالت لي وريني على ال betterave. ساهل ماهل حبيبتي، وضربي ورخيص في المغرب، رخيص في الجزائر، رخيص في تونس، رخيص و fraîche. هنايا ما كنحملش داك اللي مسلوق، كيسلقوه ما عباش كيسلقوه ويديروه في خناشي ويبيعوه مسلوق، ما كنحملوش. انا كنشري ملي كيكون الوقت ديالو كنشري بزاف وكندير في الثلاجه، كنمسحو نمسحو نمسحو ما من الغبرة ومن التراب وداك الشيء، كيبقى مازال جديد في التليليجه. هذه هي الوصفة الاولى، وشكرا لكم. وما يبقاش فيكم الحال، قلت لكم ما كديروليش les j'aime، كديروا لي les j'aime، الله يكثر خيركم ويخلف عليكم. كاينين اللي ما كيتشاركوش معايا، يعني كيدوزوا وصلت عندي، يعني ما كنعجبهمش، يمكن انا المحتوى ديالي ما كيعجبهمش. خصو كل واحد وشنو كيبغي المحتوى، كيبغي داك خصك تهزي البندير، انا نهز البندير نغني عليكم ونجيب عليكم ونقول لكم نتوما يا الزين وانتوما يا الحاجب والعين، وان شاء الله ربي يبيض لكم الطريق في الضيق والله، وربي يحفظكم. انا هاكا مهمتكم عفوية، ياك انا هاني دابا البليصه ديالي هي البليصه ديالي، يعني ما نزوقش فيا، انا ندير الكاميرا وندير داك ال support ونبقى نتبوزا عليكم ونوريكم درعاني ونوريكم مسلاني ونوريكم ها منين ادوز منا هاني كندير. لا لا اختي، لا، مع حبابي، انا راني جالسة مع حبابي كنتهاود، انا حبابي قابلين عليا باش ما عطا الله، وعارفيني انا عايشه في الغربة، ما رانيش عايشه في دار با القديمة، ما رانيش عايشه حدا ميمتي الله يرحمهم، راني عايشه في الغربة. الغربة يعني اللي جال في الغربة وجلس في الغربة بزاف هو اللي كيحس بحق الغربة. اما اللي مسكين جا مخلوع وضرب 4 سنين وتخلع، ولا ضرب 6 سنين وتخلع، هذاك كاع ما نلاخرش عليه، لان خصك تسولي، قال لك تسولي هذاك قال لك الراس اللي ما يدور ماشي كدية. واحد المثل خصكم تفهموه، راس خصو راس كيدور من بعد كيولي الكديه. كديه ما نفهمش كيفاش نفسرها لحباباتي المصريات والسعوديات والاماراتيات وكل شيء. كدية يعني كيبقى واحد البلاصة مسطحة، يعني plat هكا plat. تا البوطه شعلت عليكم، راه ضوكم شاعل، غنطفيها فين ما نتكا غير على هاد البطونه. هذه هي، تهلاو لي فراسكم. طاقة سلبية ما عندكم ما ديروا بيها، كتجيب الامراض، كتجيب. انا كل نهار كنسمع اخبار على صحاباتي، على ال promotion ديالي في المغرب، كل نهار كيجيني خبر وهكوك. هي هاد الشيء ربي هو اللي كيكتبو، ولكني خصك تعطي واحد القوة لراسك، خصك ما صافي. انا كي قال هذا، المهم انت راكبه exemple، راكبه من فاس غادية لوجده، ما جيت وجده كاينه الحدود، ما غاديش نزيد عاد نكمل، ما عنديش حق. هذه هي الدنيا. ولا تبدايها من وجده وتزيدي تكملي حتى لمراكش، من مراكش مازال ما عندناش ال train، يعني عندنا الكيران لا ساطاس، عندنا داكشي، نتوما مالين الخير. يعني هذيك هي الدنيا، واصله لواحد البلاصة خصكي غادية وانتي étape par étape، يعني كل بلاصة فين كتحبسي خصك تخلي، خصك تخوي داك الشيء وداك الطاقة السلبية وداك، تعرفي بان راكي كيما مشات هذيك بهذيك الحالة، انت تقولي يا ربي ديني في الضو، يا ربي اعطيني موته مستورة، يا ربي ما تعذبني، ما تعذب الناس معايا، ما تخليني نعذب عباد الله. هاكوك دايرين حنا غاديين واحد مور واحد. هادشي اللي كاين بنياتي. شكرا لكم وبقاو معايا، غادي نولي نرجع معاكم ندير معاكم واحد الوصفة نتاع واحد الوصفة ديال الوجه زوينة، vitamine C للوجه، ديروها وغادي تداوموها وغادي ما يكون غير الخير. راه شوفوا الا ما كانت شي حاجة موثوق منها والله لا وريتها لكم. يلا حباباتي، gros bisous، يلا بسلامه عليكم.